عبد الرحيم المغربي الذي نجا من الزلزال، وأطفال كثيرون في المغرب وليبيا في خطر، فاحذروا على أطفالكم وانتبهوا فورا. الحمد لله أنا حي. الحمد لله. من فقدت من أسرتك عبد الرحيم؟ فقدت 5 ديال الأشخاص، منهم الوالد ديالي والوالدة وخوتي وجدتي. الوالد والوالدة وأخوين وجدك؟ أين كنت أنت حينما حدث الزلزال؟ كنت أنا حدا الجامعة أنا وصحابي، كنا تنتسناو باش نمشيو. اتفقنا أنك شجاع عبد الرحيم صح؟ اتفقنا أنك شجاع وأنك تريد أن تتحدث في الرسالة بقوة، وأنا طبعا أعذر مشاعرك، ولكن إيش الطموح الذي تنوي أن تصل إليه؟ المشاهدين يسمعوك، إيش ناوي أن تصبح؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا طيبين في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. اللهم اغفر لأبي وأمي وعلمائنا ومشايخنا وسائر أموات المسلمين. حلقة النهاردة حلقة مهمة جدا، أرجو من الله أن الكل يستمعها، لأن فعلا أطفالنا بالمغرب وليبيا والأماكن التي حدث بها زلزال وفيضانات في خطر، فانتبهوا. الحكاية بدأت منين؟ الحكاية بدأت من الطفل عبد الرحيم الذي خرج على قناة الجزيرة يبكي لفقدان أسرته بالكامل. الطفل عبد الرحيم كان يرتدي قميص عليه رويال مدريد، وهذه كانت حجة واهية للغرب الذي بدأ يعرض التبني لهذا الطفل، وأن يدخله فريق مش عارفة ايه الكورة، وأن يكون مسؤول عنه مسؤولية كاملة. سلموا القط مفتاح القرار، سلموا الثعلب حظيرة الدجاج، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. معلش يا ريت تطولوا بالكم معايا شويه كده، واجيب لكم الحكايه من الاول عشان تعرفوا الخطر الذي يحوم حول اطفالنا بالمغرب وليبيا. ارجو الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس، لايك لهذا الفيديو، وصلى على نبينا. وتعالى نقول لك الحكايه ايه. الحكايه ان مصائب قوم عند قوم فوائده. حصل في زلزال المغرب والفيضان في ليبيا، وقلوب المسلمين والمؤمنين متعاطفين معهم، لأنهم ما بين قتيل وجريح ومفقود وغريق. وهناك للأسف من الحاقدين الغربيين الصليبيين من يسرقون الأطفال تحت مسمى تقديم المساعدات، يقومون بتنصيرهم وتسخيرهم ضد المسلمين، أو يقومون بتوظيفهم بشركات تقوم على فعل الفحش، أو يباعوا أعضاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بالله عليكم، هذه حضارة؟ وهل هذه الحضارة التي يتغنى بها البعض بأمجادها ويطالب المسلمين بتقليدهم؟ وهذا أيضا ليس بمستغرب. حوالي 70% من الجيش اليهودي عبارة عن أطفال استخدموهم من دول جنوب أفريقيا، يحملونهم في سيارات كبيرة في صناديق صغيرة تحت صناديق الحاويات الخشبية والسيارات، وهذا بالفيديوهات والأدلة، ولكن اليوتيوب للأسف بيحذف هذه الفيديوهات. ويصل طبعا تحت الحاويات 300 طفل، يصل منهم في الطريق يموت حوالي 230، ويبقى 70 طفل ناجين من هذه المأساة. يقومون بتدريبهم بالجيش الإسرائيلي أو أي جيش تنصيري تكفيري، ويربوهم على يهودية أو نصرانية أو الإلحاد أو غير ذلك. وللأسف يا إخواني، هذه سلعة قديمة حديثة تذكرنا بالذي يشاهد حادثة على قارعة الطريق، وما بين قتيل وجريح والناس في هلع وخوف وبكاء واتعاظ، وهناك من يجري بين الجثث، يسرق محفظة هذا، يسرق موبايل هذا ونقود هذا. بلا شك أن هذه خسة ووضاعة. إلى من ينادون بالإنسانية، والإسلام أول من نادى بالإنسانية، الإسلام أول من نادى بالشفقة، أول من نادى بالرحمة. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما، وهذا ليس بعيدا عن الحضارة الغربية التي قتلت 1,000,000 طفل بالعراق، بأرض العراق، ومثلهم أرض أفغانستان، ومثلهم في أرض فيتنام. فالحضارة الغربية حضارة زائفة، ولكن انتبهوا أيها المسلمون لما يحاق بكم ولكم. لا تنشغلوا ببكاء على الأطلال في زلزال المغرب والفيضان في ليبيا، وتنسوا أطفالكم الذين في الشوارع. جارك، ابن جارك هو طفلك، ابن أحد في القرية هو طفلك. لا تتركه للغرب حتى يتبناه. هو لن يطبطب عليه ولن يكفف دموعه، ولكن سوف يستغله سلاح ضدك في يوم من الأيام. انتبهوا أيها المسلمون، حافظوا على أطفالكم، حافظوا على نسائكم، وبقي من معالم دينكم تمسكوا به. الزلزال والفيضان رحمة من الله، لا أقول انتقام ولا عذاب فقط، بل أيضا رحمة من الله.
وبالنظر إلى المآلات التي يجعلها الله للصالحين بالجنة والحسنات، يقول الله تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وقال تعالى: وإن تتقوا وتصبروا لا يضركم شيئا. وقال تعالى: واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل الذين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. والنبي كان يقول: من أفجع هذه في فراخها. ولذا لما جاء الإسلام نهى عن قتل النساء وعن قتل الأطفال رحمة وشفقة بالضعيفين. الطفل عبد الرحيم الذي ظهر على قناة الجزيرة آلاف العروض انهالت عليه لتبنيه وكلهم من الغرب الكافر والعياذ بالله. ألم تسألوا نفسكم لماذا؟ هل عبد الرحيم هذا به زيادة عن أي طفل آخر في أي عالم؟ ولكن هو طفل مسلم يحفظ القرآن الكريم، وهو هذا ما يريدون يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. عاوزين يمسحوا المسلمين من على وجه الأرض. اصحوا يا إخواني، أفيقوا. في هناك آلاف عبد الرحيم الآن في الشوارع بعد زلزال المغرب وفيضان ليبيا. الآن آلاف من الأطفال جنب جدران البيوت التي هدمت والفيضانات يبكون يتضورون جوعا يبحثون عن عائل، وأنتم تبكون على الأطفال. أفيقوا بسرعة من هذه الأزمة. لملموا جراحكم، لملموا وجففوا دموعكم وانتبهوا وابحثوا عن أطفالكم أين هم الآن. ابحثوا وضموهم تحت أجنحتكم تحت راية الإسلام. شوفوا حضراتكم الفيديو الذي ظهر فيه عبد الرحيم على قناة الجزيرة، العروض التي انهالت عليه. اقرأوا التعليقات حضراتكم، شوفوا الفيديو وصل لحوالي ملايين المشاهدات وملايين العروض. لماذا عبد الرحيم بالذات؟ اسألوا أنفسكم لماذا عبد الرحيم بالذات؟ وأمثال عبد الرحيم كثر، هم عاوزين أطفال المسلمين. وطبعا اللي بيحصل في السويد ونمسا وألمانيا ليس ببعيد عنكم عن خطف أطفال المسلمين وتربيتهم تحت بيت النصرانية أو بيت ملحد أو بيت مثلي، ويبكون المسلمين بكاء دم وليس دموع الآن على أطفالهم، ويتمنون أن يرجعوا إلى بلادهم سالمين، ولكن هيهات هيهات. للأسف عيالهم خلاص أخذوا منهم بالقوة تحت مسمى أن الأم قالت للطفل اسكت وإلا أقطع رقبتك، أو الأب قال ذاكر إما أضربك. لا، ده أب وأم بيتعاملوا بالعنف والقسوة، وإحنا هناخدوا الأطفال منهم ندهم لأسرة سوية مثلية، 2 متجوزين مع بعض رجالة، 2 نساء متجوزين مع بعض، أسرة نصرانية، أسرة ملحدة. حضراتكم الكلام ده كله على السوشيال ميديا كلكم عارفينه، فانتبهوا أطفالكم بيضيعوا. أسبانيا ليس بها السمن والعسل، فرنسا ليس بها السمن والعسل، يا جزائر يا مغرب يا ليبيا يا تونس يا مصر يا فلسطين يا كل الدول العربية، والله إني جعلتها في رقبتكم إلى يوم القيامة، خلعتها من رقبتي وكل من شاهد هذا الفيديو في رقبتي إلى يوم القيامة. انشروا بالله عليكم هذا الفيديو في كل مكان حتى الناس تفيق من هذا الأمر وتصحو وتبحث عن أطفالها. اخرجوا من هذه الأزمة بسرعة وابحثوا عن أطفالكم حتى تلملموا جراحكم وتلملموا أطفالكم من الشوارع حتى لا تأخذها الغربان، حتى لا يخطفها الشيطان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أنا أسفة على الإطالة، وكمان أعتذر عن حدة الكلام، ولكن والله حرقة قلبي على أطفال المسلمين، حرقة قلبي على ما يحدث الآن بالمغرب وليبيا. الأطفال تبحث عن عائل، وللأسف هناك وحوش مفترسة تبحث عن لحوم الأطفال المسلمة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. شاركوها بالله عليكم، انشروها بالله عليكم، جزاكم الله خير. والله أسأل أن يرحم شهداء المغرب وليبيا، وأن يشفي مرضاهم ويضم جراحهم، وأن يؤاويهم وينصرهم ويجعلهم إن شاء الله بإذن الله تعالى عالين الشأن مرة أخرى ورفعة في الدنيا والآخرة. جزاكم الله خير. أترككم في رعاية الله وأمنه وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.